C'est l'euro. 它本来就少呀。所以你说你买所有的衣服呢，有几个胖的？ Bonjour. 那个 T 恤这个不是他。 Punaise. Comment? Non, ça va, je regarde, c'est tout. Merci. C'est trop cher pour moi. Bon courage. ال cartable يدير 1600 اورو شيخ، خص ما تزوجش في البلاد. 1600 اورو حوالي 25 مليون. كلام. جماعة نوصيكم من دوك، مانيش نقرا في التعليقات، مانيش نقرا في التعليقات. Dolce Gabbana، Dolce Gabbana، مانيش نقرا التعليقات جماعة. Dolce Gabbana. Rien à dire. Lanvin، Lanvin ماركة عالمية أخرى. بارطاجيو la vidéo les gens، خليو الناس تجي تشارك تشوف لا حبيتو، خلي تجي الناس تنحي شوية على همها، نحي شوية غمة. هذه Lanvin، هذه ديك الصباط شحال يدير؟ 495 اورو. هذه ال basket هذه يا شيخ. شوف يا شيخ، هذه 550. قوة قوة يا شيخ. ما شاء الله. Ok, bien. Lanvin Paris. Maison Margiela. Margiela. Dior. ما شاء الله يا شيخ، قوة قوة قوة، costume قوة يا شيخ. 1800 اورو فيستا، 1800 اورو فيستا تاع ال costume، 1800 اورو يا شيخ، قريب 37 مليون. Waouh. Bonjour. Bonjour. Bonsoir, pardon. Bonsoir. Van Noten. Gucci. De quoi? Gucci in Gabbana. ليها Dolce in Gabbana وهنا Gucci. شو يا شيخ؟ سنتورات موكاسا يا شيخ 450,000. جداتي. 550 شيخ. راك تشوف الماركة تاع الصح يا شيخ. ليك هادي ليك. با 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 با. قوة شيخ، قوة قوة قوة. ليك ليك. تي شريكي شريكي. ما شاء الله. ايوي تخدم سمانة باش تشريها لي. راك تشوف يا. اما الان برادا، برادا ثاني قوة. فيستا تاع الدان هذه باين باللي مليار، مليار ليك. فيستا تاع الدان هذه. شحال ال prix هذه؟ هذه كيف كيف كاش 2000 اورو ولا. باش نشوفو هنا نلقاو ال prix تاعها. شوف ورا ال prix، نحوس على ال prix. يا تبارك ما طوحناش ما دايرينش prix، مش عارف وراه. المهم جيت 2000 اورو ولا تعرف. شو ندير الكيتمان؟ نديرو الكيتمان. أحسن طريقة هي دير الكتمان و برادا. با اللي بدونا هذه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خويا، ما شاء الله. جورجيو أرماني. جورجيو أرماني. جورجيو أرماني. Il y a peut-être une collègue qui va arriver entre temps, donc ça va aller plus vite. Désolé. Punaise, purée. ليك هادي خو. ديك هادي. جورجيو ارماني شيخ، بصح ال prix ماهوش دايرينو. نشوف غير les prix هنايا، نشوف غير les prix برك. Saint Laurent، Saint Laurent، Yves Saint Laurent، Yves Saint Laurent. الماركة العالمية يا شيخ. Vêtements، c'est bon. Yves Saint Laurent. نزيد لكم فالنتينو، ماركة إيطالية اسمها فالنتينو. فالنتينو جماعة، ماشي كل واحد نقدر ندير له رايو. واحد يقول لي ديني لاكوست، واحد ديني لا، ما نقدرش. راني نصور لكم وصاي. كيما هذه ناصر، ناصر نسقسيك ناصر، انت هذه تلبسها، هذه اللبسة ليك هذه القمجة هذه تلبسها انت ناصر مع هذا السروال هكذا كيما راهي، هذه كيما راهي هكذا السومة تاعها كاش 5000 اورو. هذه راك تشوف فيها، هذه ورا ال prix ما كانش. Bonsoir. ناصر كيما هذه السروالة مع اللبسة هذه، هادو في ثلاثة تلقاهم صباط وسروال وهذيك القمجة تلقاهم 5000 اورو normal في ثلاثة. شوف الصباط شحال يدير شيخ. شوف الصباط شحال يدير شيخ، راك تشوف 920 اورو هاد الصباط هذا، هاي ديك 920 اورو هاد الصباط. تلبسو هذا في الصيف يا ناصر يبهدلوك. 920 اورو، تخدم 3 شهور باش تشريه. Punaise. Les prix ما تشوفش خير يا ناصر، les prix ما تشوفش خير. راك تشوف الصباط هذا تلبسه في الصيف. ايوا هذيك هاد السروال هذا، ايوي بربري. اما الان نتوجه الى بربري. بربري، بربري تان قوة شريكي. قوة خويا شريكي. قوة بربري. قوة بربري شيخ. عجبني هذا ال manteau، هذا القهوي هذا، ليك شحال شباب قهوي هذا fort. بول سميث، بول سميث. نحن الآن في محل بول سميث، الله أعلم ماركة إنجليزية. بول سميث، الله أعلم ماركة إنجليزية هذه. بول سميث. ودروك كيتون، نحن الآن في كيتون. نحن في محل بريوني، محل إيطالي، ماركة إيطالية بريوني. ليك يا ناصر، ليك نجيك بواحد كيما هضر سطيف ناصر. شوف يا شيخ، هذه محل واسمها طليانية كيف كيف، بريلو غوتشينيلي، ماركة إيطالية. برينيلو كوتشيليني، ماركة إيطالية هذه. يا الشيخ كيما هاد الفيستا يا شيخ، طا حطها. واش من نايك والاير ماكس تاعك واسمك نيناس، هبط لنا كاع المستوى. نايك تاع 60 اورو، 70 اورو. حنا كنا في برونيلو غوتشينيني، هايك ماركة إيطالية، برونيلو غوتشينيلي. واو، اسماعيل اسكت اسكت، والله غير يطيحوا عليك، والله ما نسلكك، اسكت. الا طاحوا عليك والله ما نسلكك، دبر راسك، تحمل المسؤولية. واش من نايك واديداس يا جماعة، الله يهديكم، الله يهديكم. نايك اديداس ولاريني. الارماني. أرماني. كوستيحة ألمانيا يا شيخ. ورا ال prix. الفيستا هذه دير 940 اورو، غير الفيستا 940 اورو. الله يا اسماعيل، لا لا ناصر هذا صاحبي، هذا اسماعيل هذا صاحبي، ديرها بالعاني صاحبي، صاحبي برك. أرماني. اوه شريكي، هذه وشنو هذه؟ حنا ما قدوش يشرو هادو التفاصون، هادو يشروهم الاخرين تاع المراديه، هما اللي يشرو هاد الصوالح، حنا خاطينا. اما الان نحن في محل ايغو بوس، ايغو بوس، بوس، ايغو بوس، ايغو بوس. ايغو بوس. نشوفو سروال par hasard شحال يدير ايغو بوس. Voilà voilà 165 اورو، سروال 165 اورو، 3 ملايين قريب، قريب 3 ملايين. تايجر، تايجر، تايجر هذه في الجزائر كاع ما يسمعوش بها، تايجر هذه. هذه ارو، هذه امريكانيه ومعروفه. اما الان نحن الان في ازارو. ازارو الان راهم كساتم ازارو يا شيخ. costume ازارو هذو يشريو صحاب المراديه ماشي حنايا. وانت 600 و 700 اورو غير الفيستا. ازارو هذه ارو، la marque ارو هذه معروفه، بيعوا قمايش كلاسيك وكذا. هذه ماركة ايطالية الكساتم اسمها بوجي. بوجي ماركة إيطالية هذه، بوجي ميلانو. وهذه كيف كيف ماركة إيطالية تروساردي اسمها. Bonjour. Trussardi, hein? Non, je regarde, c'est tout. C'est trop cher pour moi. Alors, il est bonne qualité, tout fait en Italie, des très Italie. bons modèles. Bah oui, je connais Trussardi. C'est une marque italienne. Très bon, oui, voilà. Ouais. Trop bon, mais trop. Par exemple, celui-là, il coûte combien? 2000? Ah, voilà, ça c'est du cachemire. En Cachemire, laine, ouais. Oui, voilà. Et ça fait 535. 500 euros, 535 euros. Oui, très bonne qualité. Bah oui, c'est du cachemire en plus. Du cachemire en laine. En laine? Ouais. Punaise. Super. 530 euros, voilà. Cachemire en laine. Wow, merci madame. Bon courage. Oh, هاو costume يا شيخ. ها costume طلياني. ماركة هذه تروساردي يسموها، طليانية. أيوة. هذه بوس تاع الكساتم. بوس يبيعو غير الكساتم هنايا. بزاف اخويا، فيستا ب 530 اورو بزاف عليا اخويا. بصح مخدومة بال laine والكشمير شريكي، كي تلبس هذيك ما تزيدش. يا اسماعيل نقول لك حاجة، هاوليك كالفين كلاين. كالفين كلاين، كالفين كلاين خويا اسمك يا نصير. كالفين كلاين شيخ رخيصة شوية، ça va قمايج رخاص. كالفين كلاين هذه ميكل كروس، هذو قمايج كلاسيك وكذا. هذه مايكل كروس، ميشيل ولا اسمه مايكل كروس. مايكل كروس. أنا في بوس، بوس، بوس يا شيخ. اسماعيل نقول لك حاجة، والله يا لياماتك راهم بين يديا. عجباتك القمجة زرقاء بوس؟ الأخرى كالفين كلاين 90 أورو. تريكو هذا شطيطة 90 أورو، راك تشوفها. تريكو تاع اللحم كيما نقولو حنا. شتا شحال شابة القمجة زرقاء واسمك ناصر خويا. يا جماعة ما راناش نزوخو ولا، أنا غير نشوفو، أنا غير ندورو نشوفو. 839 أورو، 839 أورو هاد الفيستا هادي. أنا غير نشوفو راني جانا، ما نشرو ما والو، حنا نشوفو برك، بزاف علينا. شوفو برك شيخ ألان فيكا، حنا نشوفو برك ما نشروش يا أخي، معليش. ولا نحبسو؟ كشمير يا شيخ. Comptoir. انا درنا بكم جولة خفيفة، وشفتوا الاثمان وشفتوا la marque وشفتوا شفتوا شفتوكم كاع. خاصنا نهودو لتحت. يا اسماعيل انت راك في افريقيا التحتانيه. ديرنا فيديو، ديرنا فيديو اسماعيل، ديرنا فيديو من افريقيا التحتانيه نشوفوك. خلينا نشوفوا شوية، توحشنا. لا لا راكو كامل هنا، راكو تشوفوا. هيا bien كي راكو تشوفوا، هيا بصحتكم. ها هو خلاص يا جماعة. هذه واسمها Polo 1000 لورو، 200 اورو الفيستا بولو. المهم كانت جولة خفيفة معكم رجال. انا نقطع parce que la batterie، نزيد نخلي لكم شوية la batterie في الليل. قلت لكم في الليل كي نخرج برا راهي سخانه داخل centre commercial وغميت، وانا نكره الغاشي وراهي سخانه. شوف جو منا هم هنا الصبابط de toute façon، ولكن la batterie جماعة لازم نخلي شوية باش نصوروا في الليل بعد شوية. هذه ديزل، ديازل، ديازل نصير، ديازل يا شيخ، ديزل، ديزل. وهذه Calvin Klein واحدة أخرى تاع الجين شي classique، Calvin Klein. لا لا من بعد فيها ناصر ما تخافش. هذه ديزل، هذه Levi's، Levi's يا شيخ. Levi's. Rich King. Levi's مع Rich King. او parka كيما هادي ناصر، واش نحكي لك خو؟ ليك ليك هاد ال parka شيخ، واو ما شاء الله. شحال دير هادي شيخ؟ ما كاش ال prix وراك يا صاحبي. ليك شحال دير؟ 255 اورو، 7 ملايين ونص ولا. ياك ال cuir 365 بصح ماشي شابة على ال format تاعها، ما كان ما كان. هذا G-Star، G-Star parka شابة شيخ. G-Star خو. Les gens نقول لكم من بعد ان شاء الله، parce que la batterie ما بقاتليش بزاف، بقات لي 46%. نخرجوا برا للطريق للشارع، نصور لكم المردوخه ليلا. يا ناصر غير نحي j'aime تاعك من الصفحة تاعي وروح، parce que راني نخربش لك المشاعر، راني ما صورتلكش صبابط و les baskets من هي. سخانه سخانه بزاف، كرهت. خقت. سخانه بزاف، خقت والله خقت. دقيقه. هام هنا الصبابط و les claquettes. اصبر شوف مادام الحق، ها نوريكم ستيلوات Montblanc. Stylo Montblanc يدير 70 مليون. وراهو اصبر شوف، هذا يدير 400 اورو، ستيلو 400 اورو. هم السوايع يا شيخ، اين انتم يا عشاق السوايع؟ ريح ناصر، ريح ندغدغ لك المشاعر، ريح. 6000 اورو الساعة هذه، 6100. سوايع يا شيخ Montblanc، قوة خويا قوة. هذو ربعة المرادية وما اللي يشروهم، ماشي احنا، والله غالب ما عندناش. فالنتينو، هاي برادا تاع اسمه. برادا تاع محفظة و sac à dos les portefeuilles كلشي هنا. هذه Dior، Dior les sacs، les sacs، les cabas او Gucci، les sacs à dos، les sacs à dos Gucci، les portefeuilles و les sacoches les ceintures. لا لا Montblanc، ساعة ساعة يسموها Montblanc شيخ. اللي هي هواري سواء ستيلاوات، ستيلو 8 مليون 90 normal. كاين ستيلو 12 مليون تاع المرادية، راك فاهم ماشي تاعنا. عندهم اليوم حنا خاطي، حنا غير فقاقير، حنا غير نصورو، حنا نصورو نتوما ديرو j'aime. اصبر نوريكم ستيلاوات، اصبر ما امنتونيش، اصبر اصبر دقيقة، اصبر دقيقة دوك تشوفوا، دوك تشوف دقيقة. ستيلو على المباشر، هاوليك ستيلو 1030 اورو، هاوليك 425 ستيلو 390 اورو، 800 400. هاوليك ستيلو 1000 اورو، هاوليك ستيلو 1345 اورو. هذا الصفر هذا 1300 اورو. شوف هاوليك هذا يدير 1300 اورو. فيه ناس راك تشوف. نزيد لك ناصر، اصبر. هاوليك 2000 اورو، راك تشوف 2330، صافي شحال 2000 اورو. هاوليك ستيلو 8000 اورو، هذا هاوليك 7000 اورو ستيلو. بالكم راني نكذب ناصر. ستيلو 8000 اورو، شتو قسمة تزوج نتايا وزيد تعاود تزوج deux fois. Bonjour. Bonjour monsieur. 400. Ah, ça va. Bon courage. شفتو ناصر ولا ما شفتوش؟ Stylo Bic الفراك. Stylo Bic الفراك. يا كارثة ناصر، يا ولدي لك كارثة. اصلا نزيد لك، ريح ريح ريح، ماذا تبات، ريح تبات ناصر. وراهم ستيلوات، انت لازم نلقى لك ستيلو تاع 15000 اورو، 15000 اورو فيه شويه تاع الذهب، لازم نلقاه بصح ماشي عارف وين. تلفت لي هذا Louise Boyan، هذا السوايع. هذو السوايع هذا خاطي Louise Boyan، Louise Boyan هذو تاع الفتيات. وراكو يا نسا نتوما تبغوا السوايع، هاي ليك غير سنطوحتي تبان من هنا تاع الفتيات. خلينا نشوفوا الفتيات شويه، الفتيات لازم يشوفوا شوية سوايع مساكن. شوف يكتب وحده. تحية ستيلو بيك الفراك يا لفرات انا صير. هذا sac à dos ارماني، ارماني جينز. ايوي هذاك ال côté تاع الروايح، وهذا ال côté تاع النواظر ال solaire، هذا ال côté تاع النواظر غوتشي. هذوما اي نواظر غوتشي يا شيخ. 哭了，这东西你要是买这种东西，我跟你得分手。白色，这是我 255 اورو غوتشي بول سميث. 永远都不要买白色的，永远都不要，因为只有阿拉伯人才会买。 هادو روايح، هادو ديروا شي ريحه ولا كيفاش؟ كالفان كلاين هادوما. ليك شحال ديال القرعة تاع الريحة ناصر؟ 240 اورو كالفين كلاين. هاد شوية هادي ناصر. اسمع ناصر، نكوبي la vidéo روح انتحر ياك. هاي ليك 230 اورو قرعه كيما هادي. هاي توم فورد شيخ، توم فورد هذه قوة، هذه القرعة هذه تاع توم فورد، هذه دير 200 اورو، هذه 200 اورو، وهذه 400 et quelques. اوف نخرج انا، نخرج خير يا ناصر، راني خارج خلاص. روح تقدر تروح، روح انتحر. اوه وحد البرد يخا، وحد البرد. راني خرجت ناصر. راني الان في شوارع المردوخه ليلا. ها نحن خرجنا من centre commercial يا شيخ، ومازال هنا ومازال هنا وما يخلصش. انا ليلا الان هاكو تشوفوا، هذه هي الحومه تاعي هنايا، ندور بزاف هنايا. انا ندور بزاف هنا les gens، هذه هي حومتي، هذا هو البولفار تاعي والشارع تاعي والقهوة تاعي والحالة. Bon les gens، انا نخليكم نقول لكم بعد شوية واحد 45 دقيقة هكذا ولا نعاود نولي على la batterie باش ما طيحليش la batterie. هيا كتبوا لي صحة، كتبوا لي صحة ولا ما نزيدش ندير هكذا، كتبوا لي صحة. في خاطر أيمن يعيش وحيد ونصير وكاع الناس وكاع الفقاقير. تحية عز الدين المغرودي، المغرودي ولا شنو. هاي البورش يا خويا. هذه هي Galeries Lafayette. كنت هنا لداخل. هاي كتبوا صحة ولا ما نزيدش ندير. وشنو هذا Louis Vuitton هذا؟ وشنو هذا؟ يا ربي. هيا زيدوا لنا، كثروا لنا، كثروا لنا من الصحة. هاو بائع البلوط، هاو البلوط، بائع البلوط في باري. Ça va mon ami؟ Ça va؟ Non non merci, j'ai froid. Bon courage. هاو بائع البلوط في باريس. هاك تشوف الشارع كيما هذا يبيع البلوط. واحد ما يهضر معاه، بصح غير يجيو الشرطة يهرب مسكين. هشام، منيا، قالغي صحة مانو صحيتو كاع. هاو بائع البلوط، راك تشوفوا فيه، هاو يبيع بلوط في باري مسكين. هادو باكستان والهنود يبيعوا مساكن البلوط هنايا. Eh oui, ça va, bon courage. Eh oui، هذه هي les jeunes. كانت جولة خفيفة مسائية معنا، و مرحبا بكم في اي وقت. هاي ليك زارا، اللي سقساني على زارا هاي زارا، بصح ما ندخلش parce que نغميت سخانه بزاف لداخل، نغميت. هذا هو شارع عثمان. هذه هي زارا، بصح ما ندخلهاش نكرهها. Les jeunes، هيا تحياتي لكم، ومن بعد نقصروا ان شاء الله، نزيدو نقصروا شوية ان شاء الله. ما طولناش عليكم وما كناش ثقال عليكم هكذا يا ولاد. هيا السلام عليكم.